السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين بنات؟ لاباس عليكم؟ اليوم بنات غادي نوجدوا مع بعضياتنا واحد البيتزا سهلة بمكونات بسيطة جدا جدا، والمقادير ديالها متواجدة في كل بيت، يعني سهلة وكتوجد في الحين. تابعوا الفيديو الى الاخير. كما كتشوفوا معايا هنا درت واحد جوج كيسان ديال الفينو وجوج كيسان ديال الماء مع خميره ديال الدار، وخليتها حتى تضاعف الحجم ديالها. عاد خضفت جوج كيسان ديال الفورص حتى 3 الكيسان مع قبصه ديال الملح، شوية ديال زيت العود، جوج معالق ديال النيدو وشوية ديال الزعيتره وزيت العود. صافي، وخليتها خمرت المرة الثانية. غنمشيو دابا نوجدوا المقادير الاخرى. هنا كما كتشوفوا درت جوج بصلات كبار، غادي نشلضهم غير على شنينفات، وغادي نقطع الفلفله حلوة، غادي نقطع يعني غادي نطيب كلشي في مرة البنات بلا ما نبقى نوجد كل حاجة بوحدها. انا قلت لكم هاد البيتزا ساهله، يعني درت فيها واحد شوية ديال المهم الزيت، خليتها حتى تشحرات مزيان، درت شوية ديال الزعتر، شوية ديال الزويته ديال العود وطيبتها. هنا ملي ضاعفت الحجم ديالها كما كتشوفوا معايا غادي نديرو جوج كبار، غنديرو في الفران ديال الدار، يعني بيتزا ديال النفس وديال الدار كتجي واعرة. هنايا كان خدينا الفرشيط ثقبناها، صافي. وهنايا غادي ندير sauce tomate. هاد sauce tomate راه موجودة، يعني كنا وجدناها في القناة ديال بيتزا، دايرة في القراعي. صافي، وغادي نوضع هذيك الفليفله والزيتون الكحال والطون هانتوما كما كتشوفوا. كاشير اللي عندكم عمرو بها، اللي عندكم. صافي، وكتخرج من الفران. وهذه هي البيتزا ديالنا مع واحد الكيكه ديال ريبي، كتجي زوينة وكتجي ساهله. فيديو خفيف ظريف، وبارطاجيو البنات وعملوا لايك، وشكرا على المتابعة.